بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها بعدد ما أحاط به علمك. اللهم لعن عدو آل محمد من الأولين والآخرين. نقرأ آية أو كم آية حسب الوقت، وتفسير أهل البيت من كتاب البرهان. بسم الله الرحمن الرحيم. الآية من سورة البقرة رقم 19 و20. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. قال العالم من تفسير العسكري، العالم الإمام الكاظم أعتقد، لأنها كلها رواية طويلة تتكلم في هذه الآيات. ثم ضرب الله مثلا آخر للمنافقين فقال مثل ما خوطبوا به من هذا القرآن الذي أنزل عليك يا محمد مشتملا على بيان توحيد وإيضاح حجة نبوتك، والدليل الباهر على استحقاق أخيك علي بن أبي طالب عليه السلام للموقف الذي أوقفته والمحل الذي أحللته والرتبة التي رفعته إليها والسياسة التي قلدته إياها، فهي كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق. قال يا محمد كما أن هذا المطر هذه الأشياء، كما أن في هذا المطر هذه الأشياء ومن ابتلي به خاف، فكذلك هؤلاء في ردهم لبيعة علي وخوفهم أن تعثر أنت يا محمد على نفاقهم كمثل من هو في هذا المطر والرعد والبرق يخاف أن يخلع الرعد فؤاده أو ينزل البرق بالصاعقة عليه، فكذلك هؤلاء يخافون أن تعثر على كفرهم فتوجب قتلهم واستئصالهم، مثل ما بعض الأشخاص يخافون من المطر ويخافون من البرق والرعد. هؤلاء المنافقين يخافون من رسول الله صلى الله عليه وآله أن يعثر يعني يحصل، مو يعثر على قولتنا يتعرقل، يعثر من العثور، عثر أن يعثر على نفاقهم يعني يكتشفهم. رسول الله طبعا مكتشفنهم ولكن يتعامل بالظاهر ويسايسهم، يعني يمشي بالسياسة. مثل هؤلاء كمثل الذي يخاف من البرق والرعد يضعون أصابعهم في آذانهم من الصواعق نكمل القراءة. يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت، كما يجعل هؤلاء المبتلون بهذا الرعد والبرق أصابعهم في آذانهم لئلا يخلع صوت الرعد أفئدتهم، فكذلك يجعلون أصابعهم في آذانهم إذا سمعوا لعنك لمن نكث البيعة ووعيدك لهم إذا علمت أحوالهم. يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت،
لئلا يسمعوا لعنك ووعيدك فتتغير ألوانهم فيستدل أصحابك أنهم المعنيون باللعن والوعيد لما يظهر من التغيير والاضطراب عليهم، فتقوى التهمة عليهم فلا يأمنون هلاكهم بذلك على يدك وفي حكمك. ثم قال: والله محيط بالكافرين مقتدر عليهم. والله محيط بالكافرين، الرواية مقتدر عليهم ولو شاء أظهر لك نفاق منافقيهم وأبدى لك أسرارهم وأمرك بقتلهم. ثم قال: يكاد البرق يخطف أبصارهم، وهذا مثل قوم ابتلوا ببرق فلم يغضوا عنه أبصارهم ولم يستروا منه وجوههم لتسلم عيونهم من تلألؤه، ولم ينظروا إلى الطريق الذي يريدون أن يتخلصوا فيه بضوء البرق، ولكنهم نظروا إلى نفس البرق فكاد يخطف أبصارهم. فكذلك هؤلاء المنافقون يكاد ما في القرآن من الآيات المحكمة الدالة على نبوتك الموضحة على صدقك في نصب أخيك علي إماما، يكاد ما يشاهدونه منك يا محمد ومن أخيك علي من المعجزات الدالات على أن أمرك وأمره هو الحق الذي لا ريب فيه، ثم هم مع ذلك لا ينظرون إلى دلائل ما يشاهدون من آيات القرآن وآياتك وآيات أخيك علي بن أبي طالب. يكاد ذهابهم عن الحق في حججك يبطل عليهم سائر ما قد عملوه من الأشياء التي يعرفونها، لأن من جحد حقا واحدا أداه ذلك الجحود إلى أن يجحد كل حق، فصار جاحده في بطلان سائر الحقوق عليه كالناظر إلى جرم الشمس في ذهاب نور بصره. ثم قال: كلما أضاء لهم مشوا فيه، إذا ظهر ما اعتقدوه أنه الحجة مشوا فيه ثبتوا عليه. وهؤلاء كانوا إذا نتجت خيولهم الإناث ونساؤهم الذكور وحملت نخيلهم وزرعت زروعهم ونمت أشجارهم وكثرت الألبان في ضروعهم، قالوا: يوشك أن يكون هذا ببركة بيعتنا لعلي. وإذا أظلم عليهم قاموا، يعني إذا حصلوا خير، يعني خيولهم ولدت وزروعهم نبتت وإلى آخره، يقولون هاي من بيعتنا لعلي، يوشك أن يكون هذا بركة بيعتنا لعلي. وإذا أظلم عليهم، هاي في أشخاص شيء في الدنيا إذا يصير خير يقول هاي من الشغلة الفلانية أنا سويت شيء، إذا صار شيء لا أكيد هذا الشيء باطل، أكيد يتنبأ ويعيش أوهام، أعوذ بالله. وإذا أظلم عليهم، هاي لكن نتكلم عن منافقين إحنا وبيعتهم إلى أمير المؤمنين، ما نتكلم عن الأشخاص اللي في الدنيا اللي ويانا. يعني إذا أظلم عليهم قاموا، أي إذا نتجت خيولهم الذكور ونساؤهم الإناث ولم يربحوا في تجارتهم ولا حملت نخيلهم ولا زرعت زروعهم، وقفوا وقالوا: هذا بشؤم هذه البيعة التي بايعناها علي عليه السلام، والتصديق الذي صدقنا محمدا صلى الله عليه وآله، وهو نظير ما قال الله عز وجل: يا محمد صلى الله على محمد وآل محمد إن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله،
وإن تصبهم سيئة يقولوا هذا من عندك. قال الله تعالى: قل كل من عند الله بحكمه النافذ وقضائه، ليس ذلك لشؤمي ولا ليميني. ثم قال عز وجل: ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم حتى لا يتهيأ لهم الاحتراز من أن تقف على كفرهم. وأصحابك المؤمنون وتوجب قتلهم، إن الله على كل شيء قدير، لا يعجزه شيء. ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم حتى لا يتهيأ لهم الاحتراز. يعني رب العالمين حسب ما فهمت قادر يخليهم في شنو؟ في غفلة، يغفلون عن أخذ الاحتياطات وأخذ هالأشياء. فذاك الوقت خلاص يكتشفهم النبي ظاهرا والمؤمنون يكتشفونهم ظاهرا. هم مكتشفينهم طبعا بالسر، لكن إذا اكتشفوهم ظاهرا يؤدون عليهم تبعات، أو يكون الشغل مختلف ذاك الوقت. إذا اكتشفوهم منافقين تكون إجراءات معينة إليهم. آية رقم 21. آية رقم 21: يا أيها الناس، يعني يا سائر المكلفين. أول شيء أقرأ الآية: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا أيها الناس، الإمام علي بن الحسين عليه السلام، يعني سائر المكلفين من ولد آدم، اعبدوا ربكم، أطيعوا ربكم من حيث أمركم أن تعتقدوا أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا شبيه له ولا مثل، عدل لا يجور، جواد لا يبخل، حليم لا يعجل، حكيم لا يخطل. يخطل الكلام الفاسد المضطرب، وقد خطل في كلامه وأخطل أي أفحش. ولا يخطل، وأن محمدا عبده ورسوله، وبأن آل محمد أفضل آل الله، وبأن آل محمد أفضل آل النبيين، وأن عليا أفضل آل محمد، وأن أصحاب محمد المؤمنون منهم أفضل صحابة المرسلين، وأن أمة محمد أفضل المرسلين. ثم قال عز وجل: الذي خلقكم، اعبدوا الذي خلقكم من نطفة من ماء مهين فجعله في قرار مكين إلى قدر معلوم فقدره فنعم القادر رب العالمين. قوله اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم، أي اعبدوا بتعظيم محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. اعبدوا بتعظيم محمد، تعظيم محمد عبادة، بتعظيم محمد وعلي بن أبي طالب الذي خلقكم لعلكم تتقون. قال لها وجهان، أحدهما لعلكم تتقون لها وجهان، أحدهما وخلق الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أي لتتقوا، كما قال الله عز وجل: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. والوجه الآخر: اعبدوا الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون، أي اعبدوه لعلكم تتقون النار. ولعل من الله واجب، لأنه أكرم من أن يعني عبده. ولعل من الله واجب لأنه أكرم من أن يعني عبده بلا منفعة ويطمعه في فضله ثم يخيبه. ألا ترى كيف قبح من عبد، ألا ترى كيف قبح من عبد من عباده إذ قال لرجل اخدمني لعلك تنتفع بي،
ولعلي أنفعك بها، فيخدمه ثم يخيبه ولا ينفعه. فالله عز وجل أكرم في أفعاله وأبعد من القبيح في أعماله من عباده. إلى ها هنا، وصلى الله على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.